سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم comme d'habitude عندي خرجه العشيه، راح نخرج وليداتي. Alors جيت ندير حاجة سهلة مهله اللي نديرها على وقفه ونقدر نديها معايا من برا. جاتني هاد الوصفة تاع المملحات، واش نقول لكم، تجي مقطنه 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 وتجي بنينه، واش نقول لكم، وما تاخذش الوقت، وفي ال sac تدوها معاكم منين جاعوا الوليدات تعطوا لهم. Alors حاجة الاولانية نسحقوا السميد رطب bien sûr، ونسحقوا الحليب قد السميد قد الحليب. الحليب bien sûr يكون دافيه، يعني نسحقوا مغرف تاع الماكلة خميره ومغرف تاع الماكلة سكر، نسحقوا نص كاس اللبن، حبيبه تاع البيض، يعني هذيك حبيبه تاع البيض تحبوا ديروها تحبوا ما ديروهاش. هادوما ال spécial خليط spécial خبز، ونسحقوا زيت زيتون، الملح. وهنا حبيت نديرها ب la farine complète parce que فيها الالياف ومليحه، و comme انا بنتي هاد ما تشكي من كرشها، donc حبيت ندير لها حاجة صحية نريح لها شوية كرشها. oui هاي تخزر فيا. المهم احكمي لي هذاك السميد واحكمي لي هذاك الحليب bien sûr الخميره والسكر، وبداي تخلطي بال mixeur. هنا ال mixeur علاش؟ هنا ال mixeur يلعب الدور العجان، هو اللي راح يعجنني هذاك السميد الرطب، فهمتوا؟ donc mixer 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 مليح حتى تولي شغل une crème liquide. هنايا راكم تشوفوا القوام كيفاش راح يكون. من بعد حكمي كاس تاع الماء، انا الكاس تاع الماء هنايا دافيه باش تفهموا، كاس تاع الماء وديريه لداخل وخلطي bien sûr مليح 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 باش شغل يتعجن لك. Voilà هذا ما كان. من بعد تيك حنايا واش راح نديرو؟ شوفي الله الله، هنايا واش نقول لكم، تجي واحد la pâte مقطنه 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 وخفيفة. هنا راح نزيد اللبن، انا اللبن ما ديريش مع الاول، ديريه من الاخر، وخلطي شوية وغطيها خليها ترتاح غير شوية parce que شوفوا كم رانا في الصيف، واش نقول لكم، هذا يتفاعل بالخف، واحد 5 minutes يتفاعل، donc خليه يريح شوية. شوفوا هنايا كيفاش تصيبوه، تصيبوه شغل la mousse تفاعل الله الله. هنا نجي نكسر هذيك الحبيبة تاع البيض، bien sûr toujours vérifiez البيض تاعكم parce que des fois ولا غير يجي خاسر. نزيد له هذاك نقولوا نص كاس تاع الزيت وشوية زياده، نزيد لها 2.5 مغارف تاع الماكله. زيدي هذيك الاعشاب العطريه وخلطي بال fouet برك هكا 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 هكا. دوك تشوفوا انا هنايا ما حبيتش نستعمل ال pétrin بالعاني على الناس اللي ما عندهمش ال pétrin في الدار، يعني ماشي لازم يكون عندك pétrin في الدار، donc تقدري ديريها غير بيديك عادي normal وما تحتاجش عجن. انا ما نكذبش عليكم، هنايا كي ما يكونش عندي الوقت والله ما نعجنها، نخلطها نخلطها نطمها ونخليها ترتاح وتتنفخ وتجي une très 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 belle pâte، صدقوني très très belle pâte. شوفوا انايا راح نكملها ونطمها بهاد la spatule باش تفهموا باللي هذيك اللي ما تحبش تخلط في يديها ولا تقدري تخدميها غير ب spatule. شوفوا هنايا راح نلمها الله الله، وقلت لكم la farine complète parce que فيها les fibres ولا غير مليحة للصحه. هو الواحد لازم يسي ينقص بزاف هذيك la farine blanche، ماشي كاع مليحة للصحة، بصح واش نديرو من داك راكو تعرفوا تحكم علينا ولا غير تحكم علينا. المهم نخلطها هنايا bien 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 bien، donc مازالها محتاجه شوية فرينه. Alors نكمل نزيد لها شوية تاع الفرينة، وهنا décidé نصدم عليها بيديا. المهم باش نضحككم، عجنتها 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 كي ولات ما تلصقش، فهمتوا؟ Bon راني هنا نزيد الفرينة حتى نولي ما تلصقش. شنو؟ خلوها خفيفة، كي تولي ما تلصقش ماشي معناتها تيبس، لازم تقعد شوية خفيفة. نكمل هكايا ندير لها من فوق غير شوية زيت هكا باش نقدر نمشيها كيما حبيت باش ما يلصقليش في يدي هكذايا، وراح نخليها تخمر، فهمتوا؟ خلوها تخمر. واش نقول لكم، يتضاعف الحجم تاعها. قلت لكم هذه هي العجينة تطلع لكم الخميره بالخف، ما راحش تاخذ معكم وقت. شوفوا انا ما عجنتهاش، راهي هكذاك، نعاود نغطيها ونحطها تخمر. شوفوا هنا الله يبارك تجي خفيفة خفيفة خفيفة. هنا dégazé تها ورحت نبدا نخدم فيها parce que ما كانش عندي الوقت، وكنت حابة نخرج الدراري يستمتعوا شوية. على بالكم رانا في الصيف ورانا. نهار تاع الخرجات يجي l'école ما كاين والو. donc شوفوا عندي هذيك la farce قعدت لي كي حسنه، كانت في الفريجيدير، حكمت شوية هذاك شغل pâté تاع الدجاج قطعته، شوية تاع تشكتشوكه زدت لها البيض وحشيها بواش حبيتي وشوية فروماج. احكم انا la pâte تاعي نقسمها، شوفوا هنايا قسمتها وراهي وانتي تخدمي فيها وهي تخمر، وانتي تخدمي وهي تخمر. donc قسمتها هكذايا جاتني quantité، جاتني 3 سنيوات. واش خدمنا اليوم؟ جاوني 3 سنيوات، في السنيوه حوالي 6 حبات، 5 6 حبات، d'accord. donc شوفي هنايا زدت فكرت بلي عندي la sauce tomate، رحت زدت جبت la sauce tomate، قلت pourquoi pas هذاك الدجاج ما نديروش ناشف غير بالفرماج، نديرلو شوية la sauce tomate، يعني تجي بنينه، تكون كاينه حاجة هكذا سايله لداخل. donc درت شوية la sauce tomate اللي خدمناها كيف كيف. روحوا la vidéo تاع وين درنا la pizza تشوفوا كيفاش وجدت هذيك la sauce tomate. انا ما كانش عندي fromage râpé، درت هذوك les slices normal، يعني ديري واش حبيتي، كنت قادرة ما ندير والو، ها ويجي بنين. المهم سقمتهم هكذايا شغل فليكات وحطيت، خدمت هذيك الكمية تاعي. نفتح à chaque fois نفتح ندير شوية فروماج تاع الطلي، شوفوا من تحت ندير la sauce tomate، ندير فوقها هذاك الدجاج، هذا الدجاج اللي خدمناه في البيتزا ثانيتا قعد لي كي الحسنة ثانيت. انا toujours نخدم des quantités كبيرة باش هكا كي تجيني خرجت على dernière minute جري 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 نصيب الحالة واجدة. donc هنايا درتها زعما شغل نص شغل قمر، ونزيد نخدم هذيك la quantité كامل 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 كامل. شوفي وانا نخدم فيها هذيك ريحه السانوج وريحه البسباس تطلع وتضرب لي فيني في واش نقول لكم، والله غير هاد la pâte تجي خفيفة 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 خفيفة، تقدري ديريها كيما راني نديرها، تقدري ديريها هكا مدورين، المهم ديريها كيما حبيتي تصلح لك. donc هنايا نوعت شوية la farce، كاين اللي درت لهم الدجاج وكاين اللي درت لهم هنايا شوفوا التكتوكه وهكذاك هذاك شغل ال pâté وغرقت عليها. المهم انتيا شوفي واش عندك في الفريجيدير، تقدري ديريهم ب la sauce tomate وال thon، المهم يجو باش قدرتي ديريهم يجو، ماشي لازم يكون عندك يعني الدجاج ولا يكون عندك يعني حاجة كبيرة. هنا راني نكمل في الكمية، حبيت يعني خليت مشيت la vidéo ودرت بزاف حبيبات هكا باش تشوفوني كيفاش راني نخدم. شوفوا راني نغلق برك نعبزهم هكا في الطرف طرف طرف ونسيي نسويها شغل فلوكه وشنو نغلق مليح بيديا. شوفوا هنايا درت لي 4 حبات parce que هادوما الحبات vraiment طوال. دوك ندير لهم البيض، الله الله، هذا البيض حبه بيض خلطتها ودرت لها الحليب. تقدري ديري الحليب، تقدري ديري شوية ما، تقدري تخلطي غير حبيبه بيض، تقدري ديري حبه بيض بالرب، هذاك دبس التمر واش نقول لكم يجي عسل وبنين والله ما يفيقوا الدراري. donc هنا يعني نكمل في هذوك الكميات. donc ها voilà ندهن بشوية فرماج، ندير شوية هذاك الدجاج. هنا شوفوا ما درتش الطوماطيه الاولى، عاد درتها من الفوق هكذاك، ودرت شوية les slices من الاول. وهنايا جيت زعما نديرهم كشغل هكذا مربعات، انا هادو هما اللي يجوني ساهلين كامل. donc المهم راني نكمل هنا في الكميات. هنا جا وليدي صابني نشوف la pâte، انا ولادي ملي يشوفوا la pâte يهبلوا. انا ندير، انا نخدم، انا نواسي، واش نقول لكم وليداتنا صغار نطيبوا لهم بخاطرهم. c'est vrai حنا امهات ما نحبوش تغنجيق، عيينا من الشغل et tout، بصح واش نقول لكم وسعوا خاطركم معاهم parce que ما عندهمش مع من، كي ما يتعلمش معاك وليدك ولا بنتك ما عندوش مع من يتعلم. انا هنا نعطيلو في الخاطر، راهو يغنجق يخلط يواسي n'importe comment، نسيي نراطرابيه هكايا. شوفوا هنايا عطيتلو les slices، دار هاك دار هكاك. المهم وانا هنا هو يخدم فيها وانا نونكوراجي فيه ونقول له جاتك شابه، جاتك هايلة، انت تاكلها عسها كي طيب. المهم ولا غير يتكورجو، ماشي لازم يخرجوا كيما حبوا. انا تاني شافني جيت ندير البيض قال لي لا لا انا اللي ندير البيض وهذه سهلة نعرف نديرها. وشوفوا هو يدير à sa façon، mais شارك toujours، راهو يشارك معايا ويواسي. انا toujours كل ما ندخل الكوزينة يقول لي لا لا ماما ندير معاك ونطيب معاك ونواسي معاك même بنتي. نخليهم يغنجقوا شوية معايا كيما جات كلات. وانا كنت مدلت له شوية morceau pâte، قلت له ديرها كيما حبيت، خلطها كيما حبيت ونطيبها لك في سنيوه وحدك. يعني لازم نديرو هكا. donc هنا تانيت حب يدير البيض، شوفوا هنايا عبز بزاف على هذيك la pâte، donc تعوجت راحت للهيكا، ما قلت له والو، قلت له، قال لي ماما شوفي، قلت له normal عادي دوك طيب ونفصلوهم عادي ما كاين والو. شوفوا كيشاو يديرهم، الله الله، او يديرهم كي les chefs. المهم انا واش درت هنايا، كملت هذه الكمية رحت درتها في ال four، ال four تاعي كان déjà بدا يسخن ولا نوجد فيه la pâte، طيبتهم على 180 درجه مده حوالي نقول لكم واحد 45 دقيقة maximum. وشوفوا لي كيفاه جاو طريين وجاو للداخل بنين بنان بنان بنان. شوفوا هذيك الحشو تجي بنينه، الناس اللي تحب الفرماج تقدر ديرها لداخل مفرمجه. المهم انا هنا درت واش كاين في الدار كيما يقولوا ناس زمان، الجود في الموجود. هنايا خملتهم في الكابة وقلت لهم يلا رحنا الباب تاعي. شوفوا هنايا وحنا واصلين صبنا دايرين هاد البوندا، شوفوا spectacle هنا صغير. شوفوا ولادي ضحكوا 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 بردوا قلبهم، ça leur a fait plaisir. ومن بعد ادخلنا bien sûr باب دزاير ما يخليكم تدخلوا والو، كانوا اللي دايرة في البوب كورن صيدوا في الدخلة قالوا non interdit pop-corn. donc هنايا ادخلنا تمشينا لداخل، شو نقول لكم واحد المنظر هايل. وشنو comme c'est le week-end كان كاين غاشي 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 يعني بزاف، ما نكذبش عليكم ندمت كي جيت اليوم، قلت لو كان ما ديتهمش ال week-end وديتهم نهار واحد اخر، parce que قد ما يقوى الغاشي قد ما تخافي على وليداتك. والله رانا في زمان عندنا نخافو، نمشي ونطلع على بنتي وليدي نقول لهم تمشوا قدامي بالاكو et tout. وهنا قالوا لي maman les crêpes les crêpes les crêpes. هنا رحت شريت لهم des crêpes. bon هذه la crêpe ب la banane خلصتها لهم 60,000. bon يعني بكل صراحة ما عجبتنيش، ماشي بزاف بنينة، يعني même le prix تاعها جاني شغل بزاف. المهم كليناها وفرحنا وفرحوا وليداتي، لعبوا جراو الصوطة والحمد لله c'est sécurisé. وهذا ما كان. واش نقول لكم، ان شاء الله عجبكم الفيديو تاع اليوم. ما تنساوش اشتراك وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وما تنساوش تدعموني ب like، وسلام.